في يوم 2 سبتمبر عام 2022 كانت وسائل إعلام روسية تطلق أول التصريحات لما وصفه البعض إعلان الحرب العالمية الثالثة. الطاقة لأوروبا لن تتدفق كثيرا، فقد قال إعلام موسكو أن تدفق الغاز الروسي لأوروبا بات معلقا لأجل غير مسمى. كان ذلك الإعلان متزامنا مع توتر أوروبي من الطاقة قبل قدوم فصل الشتاء، فالدول تهرول اليوم للحصول على مصادر مختلفة وعلى رأسها فرنسا التي وجدت في إفريقيا المكان المناسب لها. غاز إفريقيا يثير شهية باريس، والبوابة هذه المرة الجزائر. ماذا يحدث في القارة العجوز؟ وهل تحصل فرنسا على ما تريد؟ أوروبا العاجزة تقع في ورطة جديدة، فالحرب التي اشتعلت في أوكرانيا وصلت نيرانها لكل القارة، فحتى لو لم تصل الحرب لباقي الدول، لكن آثارها كانت ولا تزال واضحة. ملف الطاقة هو الشغل الشاغل للأوروبيين منذ انطلاق الحرب، فالدولة التي تمد القارة بالغاز هي من دخلت الحرب، وهي ذاتها من يقف الأوروبيون ضدها لصالح كييف. بوتين أشغل الجميع، فبعدما سلط عليه الغرب سيف العقوبات أطلق حربه ضدهم بسيف الغاز والطاقة. الدفع بالرابل، وإلا فلن يصلكم الغاز أبدا. دول دفعت وأخرى رفضت الانصياع لمطالب بوتين، إلا أنها كلها دون استثناء كانت تعيش الرعب. جاء الصيف القاسي الذي خلف وراءه الكثير من الخسائر، فقد اجتاح الجفاف الأنهار وأوقف العديد من السدود عن العمل، فعاد الحديث من جديد عن الطاقة. ارتفاع في أسعار فواتير الكهرباء ونداءات حكومية لترشيد استهلاكها. ومع هذا كانت أوروبا خلال تلك الفترة كلها تشتري الغاز من روسيا، أو بشكل أدق تخزنه خوفا من انقطاعه. تشير الأرقام إلى أن دول القارة الأوروبية اشترت غازا من روسيا خلال شهر فبراير من هذا العام ب$200 مليون. ورغم العقوبات التي فرضتها الدول الأوروبية، لكن الواضح أنها زادت من حصتها، فقد وصلت قيمة المشتريات النفطية من روسيا شهريا بعد اندلاع الحرب إلى $700 مليون، ملايين كانت مربحة جدا لموسكو، وفي ذات الوقت مربحة لأوروبا التي تخزن الغاز. لكن الأمر هذا لا يمكن أن يدوم طويلا، فروسيا تريد أن تضغط على الغرب، وأوروبا لا تريد لموسكو أن تكسب المزيد من المال. الجميع سيكون خاسرا، نعم، لكنها في الحقيقة لعبة كسر عظم لمن سيعيش أطول. فالشتاء البارد لا يميز إن كانت الحرب لا تزال مشتعلة، ولا يميز إن كانت روسيا ظالمة أم مظلومة. فالأخيرة أعلنت مؤخرا الخبر القنبلة، وهو إيقاف توريد الغاز لأوروبا عبر الخط نورد ستريم 1 الذي يعتبر من أكبر خطوط نقل الغاز للقارة، وذلك ضمن سياسة أطلقت عليها وسائل الإعلام الروسية اسم صفر غاز، تهدف لإيقاف بيع الغاز لأوروبا وإيجاد مشترين جدد. لكن موسكو حتى اليوم لم تجد هؤلاء المشترين لتقرر حرق غازها الفائض بدلا من أن يذهب لأوروبا. الأوروبيون حتى اللحظة يؤمنون تماما أن ما يحدث اليوم يؤكد أن عليهم إيجاد بديل مناسب عن روسيا، وهو ما يبحثون عنه منذ بداية الحرب. إلا أن فرنسا وجهت أنظارها لمنطقة معينة. إفريقيا هي الهدف الفرنسي الحالي، وتحديدا الجزائر. فمنذ مدة أطلق الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون تصريحات إعلامية أدت لتوتر العلاقات بين فرنسا والجزائر، وكادت تصل لحد المقاطعة بين الطرفين. لكن الرئيس الفرنسي عاد ليصحح خطأه، فاتجه بزيارة رسمية إليها باحثا عن حل للأزمة. وعلى الرغم من كونه لم يعتذر عن المجازر التي ارتكبت في حقبة استعمار بلاده للجزائر، إلا أن الزيارة وصفت بالناجحة لأنها أنهت الجفاء بين الطرفين. ماكرون
عاد إلى بلاده دون أن ينطق بكلمة اعتذار عن جرائم الاستعمار الفرنسي، ولم يوقع اتفاقات لزيادة إمدادات الغاز الجزائري لبلاده، ولم يعلن عن استثمارات بمليارات الدولارات في الدولة الإفريقية، كما لم يعد حتى بزيادة عدد التأشيرات التي قلصها إلى النصف، بالإضافة لنفيه القيام بوساطة بين الجزائر وكل من إسبانيا والمغرب. لكن زيارته وضعت العديد من التحليلات ونقاط النقاش في المنطقة، وعلى رأسها قضية الطاقة. فعلى الرغم من عدم توقيع أي اتفاقية جديدة، إلا أن الزيارة قد تكون بداية الاتفاق بين أوروبا والجزائر، خصوصا أن تلك الخطة لا تأتي من جانب فرنسا فقط، فقد عملت عليها من قبلها إسبانيا وإيطاليا، وتسعى كثير من الدول الأوروبية لتدخل فيها وتقلص حجم اعتمادها على الغاز الروسي. تحتل الجزائر المركز 11 عالميا من حيث احتياطات الغاز الطبيعي التقليدي، والمقدرة بنحو 159 تريليون قدم مكعب، في حين تمتلك احتياطات مؤكدة من البترول التقليدي بحوالي 12.2 مليار برميل. إلا أن الإنتاج الجزائري من الغاز تراجع مع نهاية العام الماضي إلى نحو 81.5 مليار متر مكعب، في وقت بلغ 87 مليار متر مكعب نهاية 2019. إلا أن ذلك لم يؤثر على فائض الجزائر من هذه الطاقة نتيجة التحكم في الاستهلاك المحلي، الذي وصل نهاية 2020 إلى 43.2 مليار متر مكعب. تضمن الجزائر حاليا 30% من احتياجات أوروبا من الغاز الطبيعي، وتشير التقارير الأوروبية أن الهدف هو الاعتماد على غاز الجزائر بنسبة 50%، وذلك ليحل بديلا عن الغاز الروسي مع بعض المصادر الأخرى، أو حتى تقليل استهلاك الغاز الروسي بشكل كبير في أقرب فرصة. مع الجزائر تنضم دول أخرى عدة في إفريقيا إلى حرب الغاز، حيث تعمل فرنسا تحديدا منذ سنوات طويلة على توقيع اتفاقيات وعقود طويلة الأمد مع دول مثل النيجر وموريتانيا لتوريد الغاز الطبيعي منها إلى أوروبا. لكن يبقى في المعادلة أن خطوط الغاز تلك يجب أن تمر من أحد الدول الثلاث: تونس والمغرب والجزائر، وغالبا ما ترجح الجزائر كونها في الواقع تملك خطوطا جاهزة للتصدير إلى أوروبا، كما أنها تعمل على إنشاء خطوط جديدة وبقدرات أقوى وأكبر من القديمة، ما سيجعلها بوابة لتصدير الغاز إلى القارة الأوروبية من إفريقيا. وبين كل تلك النقاشات والمفاوضات يبقى خيار غياب بديل حقيقي واردا دائما، وحينها يمكن لبعض الدول أن تسعى لسد الفجوة في إمدادات الطاقة من خلال اللجوء لواردات الكهرباء عبر الموصلات من جاراتها، أو من خلال تعزيز القدرة على توليد الكهرباء عبر الطاقة النووية، والتي أعلنت فرنسا تفعيل بعض المحطات لديها لمواجهة الأزمة، أو من الطاقة المتجددة التي تسعى كل الدول الأوروبية تقريبا لتطويرها، بالإضافة للطاقة الكهرومائية والتي في الواقع تعاني بعض المشاكل. وأخيرا يأتي الخيار الأصعب، وهو الفحم، الذي يحتاج لليد العاملة والتنقيب من جديد. تبقى أوروبا تعاني، وتبقى روسيا سيدة الطاقة في الغرب، ولا يعلم أحد ما ينتظر الأوروبيين في قادم الأيام: شتاء قارس أم حل جذري؟